السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح أراويكم مشترياتي الشهرية، أو هي مو مشتريات شهرية وإنما من ضمن الشهر، هم إذا احتاجينا شي راح نرجع مرة ثانية نتسوق المواد اللي نحتاجها. هنا أنا اشتريت بابروني، طبعا نستعمله للبيتزا أو ويا البيض عادي. هنا أخذت طبعا دجاج، أفخاذه. طبعا هنا البوادي، كنتاكي البوادي، هذا كلش أحبه لأن هاي نوعيته كلش جيدة. هنا أخذت هذه الشوكات استعمال واحد، وأخذت هاي أشوي بيها صدور دجاج أحتاجها. هنا خذيت وحدة بس من دجاج البوادي، أبد مو زفر، يعني كافي، هاي وزنها 900 غرام. وأخذت حليب، وأخذت هنا مكدوس باذنجان، طبعا هو أكو نوعين، بزيت الزيتون العادي وأكو بزيت الزيتون الأصلي، أنا جبته بالأصلي أحسن هاي نوعية. وهنا أنا خذيت طبعا، هنا تمر محشي بالجوز وشوكولاتة، أخذت أصغر شي يعني حتى سعره مو غالي، 3000 بس، 3500. وهذا النوع من الزبادي طبعا كلش أحبه وكلش طيب، دائما أجيب منه. وهاي الجبنة هم كلش طعمها طيب. وعندنا هذا النوع هم من كرات الجبن، هذا، خذت هذا النوع هم من الجبن، طبعا هذا يجي بأكثر من طعم، يجي هنا بطعم الكريمة، وهنا جاي بطعم البصل الأخضر، بس كلش طيب. أكو بالحبة السوداء حسب اختيار الشخص يعني. هذا نستعمله مرات أخلط أجبان أسوي سمبوسة. أخذنا من هذه، شبيه بالاندومي، كعكة الأرز الكورية، فقط نضيف له مي ساخن حار. أخذت 2. وهنا أنا أشباس عندي هذا النوع يحبوها أولادي، وهاي مياه معدنية صحية. هنا أنا قطع من اللحم فقط يتقلى هذا وينضاف ويا البرجر، هم كلش طيب طعمه. وهنا عندي هذا النوع من الكيك، كاكاو أسود، كلش طيب، حالاته خفيفة جدا. وهنا أنا مشتريات نحتاجها، واقي شمس، مشط وعطور، وطبعا.